حنا ماشي مقاطعه فرنسيه، راه المملكه المغربيه الشريفه راه عندها ناسها وكيعرفوا واش كيديروا. يناشد الشعب المغربي كافه في ارض الوطن او خارج ارض الوطن بمقاطعه المنتوجات الفرنسيه. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اخواني السلام عليكم ورحمه الله. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هذا الفيديو مهم جدا مهم جدا استجابة للحملة المغربية لمقاطعة المنتوجات الفرنسية ومقاطعة اللغة الفرنسية. كذلك ومثال عدة منابر إعلامية مغربية كتناشد الشعب المغربي بمقاطعة المنتوجات الفرنسية بكافة أنواعها، وذلك لما يحدث من طرف العجوز فرنسا اللي كتهين، بغات بزاف عليها، بغات تهين المغرب وبغات دير ليه بحال الجزائر، بغات تضرب ليه السياده ديالو. ولكن هيهات هاد الشيء بدا من شحال هادي، حنا عارفين شي بدا، ولكن مؤخرا ملي وقعت ديك الحادثه ديال ديك الصحفيه ولا كاتبه سميتها امينه بوراوي ولا ما عرفت، هي جزائريه وعندها جنسيه فرنسيه. انتم كتعرفوا جميعا، كيعرف القصه. فرنسا بغات تضرب الجزائر بالمغرب وبغات تضرب المغرب بالجزائر، ولكن الخطه ما تصدقش مع المغرب. تقدر تصدق مع الجزائر ولكن ما تصدقش مع المغرب. ولذلك فإن المغرب رفض زيارة ماكرون واعتبروا انه غير شخص غير مرغوب فيه. ما بغيناكش اسيدي تجي لهاد البلاد هادي، بسع منا. حنا ماشي مقاطعه فرنسيه. هذا ميساج لماكرون. ثاني حاجه، هاد ماكرون فاش يعني طلع ليه الدم باللغه العربيه الفصحى ديالنا، يعني كعاود داك الشيء، بغى يدير شي امور اللي ما غتقدرش تصدق مع المملكه المغربيه. ولذلك ففرنسا تحاول يعني توقع المغرب في واحد مستنقع وسخ. ولكن راه المملكه المغربيه الشريفه راه عندها ناسها وكيعرفوا واش كيديروا. راه ماشي غيجي واحد يضحك علينا ولا تجي دوله تضحك علينا. على اي حال، باختصار، يناشد الشعب المغربي كافة في أرض الوطن أو خارج أرض الوطن بمقاطعة المنتوجات الفرنسية. يعني كاين بزاف ديال المنتوجات الفرنسية في المغرب، يعني مثلا نعطيو بزاف. كاين في الأشياء الإلكتروميناجير، كاين في السيارات، كاين في قطع الغيار، شحال من حاجة. يعني الدولة الفرنسية أو العجوز الفرنسي يعني بغى، هو فاش خرج من الاستعمار المغربي هو خلى شي حوايج ما يخلي المغرب تابع لفرنسا. مثلا نعطيكم مثلا، كاين بزاف ديال المنتوجات الفرنسيه كيتباعوا بزاف كيتمشاو في المغرب. مثلا شي الالكتروميناجير، مثلا مولينكس خلاط، هو راه ما سميتوش مولينكس. كتمشي عند شي واحد شي محل كتقول لي عطيني عافاك شي مولينكس، هي راه ماشي سميتها مولينكس، سميتها الخلاط. مولينكس هي ماركه فرنسيه يجب مقاطعتها. مولينكس، طيفال، عطيني عافاك، دانون مثلا، شحال من حاجه. يعني راه هاد الشيء راه خاطر، خاصنا نقاطعوا هاد المنتوجات كما نقاطعوا هاد الغلاء اللي وقع في المغرب ديال الخضر اللحوم. نضربوا عصفورين بحجر واحد، نقاطعوا هادو ونقاطعوا المنتوجات الفرنسيه، وغتكون شوفوا النتيجه كيفاش تكون نتيجه ايجابيه، جد ايجابيه. ثاني حاجه، انا باختصار انا نلبيت النداء. ثاني حاجه، اللغه الفرنسيه، المدارس الفرنسيه في المغرب. هاد المدارس، انا في مدينتي هنا كاين جوج ديال لي ليسي فرونسي بلا ما نسميهم، يعني كيقرا فيهم بزاف ديال التلاميذ. والمشكل العويص ان هاد التلاميذ هادو من صغرهم كيزرعوا فيهم ديك اللعبه ديال فرنسا سيت، يعني فرنسانات الشخص. الدري كيكبر في ديك الفرنسا، وتا والديه الله يهدي شي والدين تا هما كيفتخر بوالدو كيهضر فرونسي. مون فيس سي بار فرونسي، تو سي الفرونسي، وولدو تقول لي بابا جو فوك، تيفتخر هو بها. ما عرفش بانه راه فرنسا كتضرب ليه
في القاع ديال المجتمع ديالو، كضرب ليه في المستقبل ديال الاجيال اللي جايه. هادشي خطير، هادشي راه شحال ما ردليش البال، وهادشي خصنا هو نقاطعوه. قاطعوا المؤسسات الفرنسيه. كاين مؤسسات مغربيه في المستوى، راه ماشي ان فوا كتدخل ولدك مؤسسه فرنسيه راه كتقول صافي راه ولدي راه غادي يولي شي حاجه واعره، ولا راه ولدي غيولي راه كيقرا اللغه الفرنسيه، راه الماتيماتيك والفيزيك وجميع المواد راه هي نفس الشيء في اللغه العربيه. كاين مدارس في المغرب في المستوى، علاش ما ندخلوا هاد المدارس هادو ونقاطعوا دوك الزبالات حاشاكم ديال المدارس الفرنسيه؟ نزيدكم واحد الحاجه، انا شفت بعينيا في مدارس فرنسيه كيديروا انشطه للتلاميذ، راه شي حاجه قليله الحياه، وكيدخلهم شي افكار تخريبيه كيخربوا العقول ديال المجتمع المغربي. لان اي مجتمع كيبدا من الاطفال، كيضربوا الاطفال كيضربوا المجتمع كيضربوا الاخلاق. شحال من حاجه، اش كيقراهم اللغه الفرنسيه؟ وقال اللغه الفرنسيه تقراها في مدرسه عموميه عادي. خاصنا نقاطعوا اللغه الفرنسيه، وان شاء الله راه الدوله المغربيه الشريفه راه غاديه في هذا المنهج بان تحيد اللغه الفرنسيه واستبدالها باللغه الانجليزيه. على اي حال، حنا كنقول لكم يا الشعب المغربي العزيز، قاطعوا على المنتوجات الفرنسيه. راه هذوك الناس راه بغاونا الحضيض، بغاونا نعيشوا بحال الجزائر، بغاو يردونا مقاطعه فرنسيه، ولكن هيهات هيهات. راه هذا هو المشكل اللي كاينه. شحال واحد مرض لي البال، انا قريت في مدرسه عموميه، قريت فرنسيه وانجليزيه. اش المشكل؟ اش واقع؟ راه ماشي ان فوا كتدخل ولدك مؤسسه فرنسيه كيقريو داك شويه ديال كونجيغيزون غرامير كذا من هنا كتقول صافي راه ولدي راه صافي راه يولي شي حاجه. راه كاين بزاف ديال الامثله دوزو في ليسي فرونسي ما داروا والو، وجالسين هما كيضربوا في الزنقه هنا وديروا في الزناقه. انا حضرت لهم شفتو بعينيا. على اي حال، يا ايها الشعب المغربي العزيز، نطالبكم بمقاطعه المنتوجات الفرنسيه، وانا متاكد بان الشعب غيستجب. وكاع المؤثرين كناديهم وكنقول لهم هضروا في هذا الموضوع، هذا راه موضوع مهم باش نخرجوا اخر فلول الاستعمار الفرنسي الباقي في المغرب. الاسماء كلها ولات فرنسيه، فيها مشيتي الفرنسيه. الحمد لله دابا راه كنشوف تغيير حتى في التسميات ديال الاماكن العموميه وفي التسميات ديال يعني مرافق عموميه. مابقاوش كيسميو اللغه الفرنسيه، كيكتبوا بالعربيه. مثلا انا هنا في مدينه اكادير كيكتبوا الاسم ديال مثلا ديال هاد المنطقه العموميه كيكتبوها بالعربيه وتحتها بالامازيغيه، ونفتخر اني نكتب بالامازيغيه وبالانجليش وما نكتبهاش بالفرنسيه، لان ديك الدوله ما كتستاهلش انها تكون السميه ديالها في شي بلاصه في المغرب. كفانا صافي. ولهذا كنشكركم بزاف ولبيو النداء، وهذا نداء راه عام للشعب المغربي في ارض الوطن وخارج ارض الوطن. على اي حال، هذا هو اللي بغيت نقول، وهذه هي الرساله اللي بغيت نوصل استجابه لعده منابر اعلاميه في يوتيوب. انا استجبت الحمد لله، وانا بيت كنتمنى شي نهار يعني هاد الساعات تجي وهي جات وانا فرحان. وان شاء الله انا مقاطع للمنتوجات الفرنسيه. ان شاء الله غادي نمشي للمرجع بنتقدى شي حاجه، غنتقدى سلعه اسبانيه جابونيه المانيه مغربيه، شي حاجه غير فرنسيه، باش يتعلموا بان راه الدوله المغربيه الشريفه راه معهاش اللعب. على اي حال، ما تنساوش تشتركوا معنا وتضغطوا زر الجرس وتضغطوا زر الاعجاب باش هذا الفيديو يوصل، والبارطاج عفوا باش هذا الفيديو يوصل اكبر عدد من المشاهدين. شكرا للمتابعه، شكرا لكم ايها المغاربه الاحرار. نشوفكم في الفيديو الجاي. الى اللقاء.